هذا شو ترى هذا العنكبوت من صدق يسمى العنكبوت الذئبي. وينه؟ شنو هناك؟ هذا استاذ، هذا حمود، هذا العنكبوت الذئبي. عقرب الامبراطور هناك، بس هذا وينه؟ وين العقرب؟ جوا. إيه، راح اغير لك لونه، خليه استاذ التصوير. ايه. مشتغل عليه؟ لا ما اشتغل. انت شوفه وين؟ تعال منا شوف. هسه راوك اياه. تعال استاذ، هذا نفسيتي هنا عند محمد. تعال حمودي. ها. هذا محمد، هذا العقرب الذئبي، تعال. تعال شوفه. عقرب الامبراطور هذا. هذا عقرب هذا الخنفسان اللي قلت لي عليها الماتت. وهذا العنكبوت الذئبي نفسه، بس عندنا محنط. جيشكم شبيدك مو حقيقي، ميت هذا. إيه. بالخاف. هذا لان كل المحنطات. ايه. كلها تحنيطات. عندنا عدل وعندنا ميت. ارجع على هذا البلبل كله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مينا يقولها مينا. مينا. بسم الله الرحمن الرحيم. مينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. يا الله، يا محمد، يا علي، يا مقتدى، يا مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي مقتدى. يلا مينا، مينا، يا الله مينا. يلا كوكو.